متابعينا في كل مكان، اهلا بيكم. حلقتنا النهارده بنتكلم فيها عن الاطباق، خصوصا الاطباق المتحركه طبعا. يعني ازاي نعمل اذرع تانية بدل التلفة. هنا معانا هو دراع تالف وماسورة بنجيبها من عند بتوع الحديد او بتوع العلب الصاج. بنقول له عايزين حاجة زي كده، بيدينا مثلا عود مثلا وليكن 3 متر، بنقطع منه زي ما احنا شايفين كده 85 سنتي. ده بالنسبة للطبق اللي كان معايا. طيب لو في حاجة ما كانتش معروفة هنبدأ نعرف الإجراءات بتاعتها زي ما هنشوف في الفيديو. طبعا ده القديم اهو متهالك تماما اهو، عملنا زيها. المشكلة مش في العمايل، العمايل سهلة جدا، نقدر ان احنا نعمل طبعا ونرشها وندهنها وتبقى شكلها كويس وقريبة للأصلية وبصورة كويسة جدا. المشكلة عندنا في تحديد بؤرة الطبق او تحديد مكان العدسة ال LNB وظبط اعلى اشارة ليها في الطبق بتاعنا. وازاي نقدر ان احنا نظبط الطبق. طبعا هنا قطر الطبق اهو بيبدأ من العلامة السمراء دي لعلامة الناحية التانية قصادها، ابعد نقطة خالص بتقيس معانا نفس المكان اللي احنا معلمين هنا بيبقى الناحية التانية. طب الزيادة ده بتاع الحواف بتاع الطبق ده لازمته ايه؟ المصنع عامله تقوية للأطباق وفي نفس الوقت تشتيت للإشارات العشوائية المختلفة، إشارة راديو، أي إشارات تانية مختلفة بيشتتها. طبعا هنا التثبيت بتاع الأذرع بقى الجديدة اللي احنا عاملينها، بنحط طبعا زي حتة فوم كده او كاوتش او اي حاجة عشان تبقى تاخد وتدي مع الطبق، خصوصا ان الطبق دوت ألمونيوم. ونبدأ ان احنا نحط وردة معدن، وبعد كده نحط بقى الأذرع بتاعتنا ونبدأ ان احنا نثبت الشغل بتاعنا والأداء بيبقى جيد جدا، خصوصا ان انت عامل حاجة زي كده يعني بالملي يعني زي ما بيقولوا. طيب الخطوات الاساسيه ايه بقى عشان اظبط البقره بتاعتي او اظبط العدسه بتاعتي في منتصف الطبق عشان تجيب لي اعلى اشارات؟ 3 حاجات اساسيه: معرفه بقره الطبق، مكان بقره الطبق. رقم 2 معرفه العمق بتاع الطبق. رقم 3 معرفه قطر الطبق، يبقى القطر بتاعه عرض الطبق قد ايه، العمق بتاعه قد ايه، بقره الطبق لو مش موجوده لازم مهمه جدا طبعا عشان نقدر نقيس منها، او زي ما الترتيب اللي انا قلته في الاول اللي هو بؤرة الطبق رقم 1، رقم 2 العمق بتاعه، رقم 3 القطر بتاع الطبق. خلاص نبدأ بقى نقول عملنا ايه، عشان طبعا الطبق دوت مالوش بؤرة، فعشان نعمل البؤرة بتاعته وينطبق الكلام ده على اي طبق مشابه او اي طبق مالوش بؤرة يعني او سنتر يعني. المثلث عملنا مثلث اهوت زي ما انتم شايفين كده، منتصف كل ضلع من المثلث دوت بننزل بخط على الزاوية اللي قباله. يعني المنتصف اللي انا يعني خط اهوت الضلع اللي انا بربط بيه دوت لغايه المسمار اللي فوق، عملنا خط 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 خط، منتصفه نزلنا بخط تاني على الزاويه اللي قباله خالص تحت هناك، وهكذا. وفي خط رايح فوق اهو، خط تقاطع بقى الخطوط ديت من الاضلع بتاع المثلث بيعمل لي بؤره او منتصف المثلث. ده تقريبا منهج هندسه تانية اعدادي او تالتة اعدادي، يقول لك متوسط المثلثات يطلع لك منتصف الطبق او منتصف يطلع لك البقره بقى بتاعت الطبق في الحته ديت. طب اشمعنى انت قلت ان ده المنتصف او ده البقره؟ لان المصنع بتاع الاطباق كلها بيعمل مسامير في منتصف او في سنتر الاطباق عشان تقدر تمسك الطبق. مش هيعمل لما يقول لك 3 مسامير على جنب الطبق، بيبقى عاملها لك في اغلب الاحيان في المنتصف او حوالين الطبق كده من السنتر يعني. يبدأ ان احنا يطلع لنا، نبدأ ان احنا بقى ايه نطلع البقرة بتاعتنا. طيب هنقيس ازاي الارتفاع بنجيب خط زي ما احنا كده حبل عملناه اهوت من اقصى الطبق فوق لغاية تحت، وبنقيس من جوه مش من بره. زي ما قلنا الحاجة اللي بره ديت دي خاصة بتقوية الطبق او تديله دعامة او تديله قوة في الاداء بتاعه، خصوصا ان الطبق بيبقى كبير فبيملي هواء بسرعه عشان ما يطبقش وما يطبقش او ما يتلوحش او اي اسباب اخرى
زي مثلا اللي هو تشتيت اشارات مختلفه، اشارات مايكرويفز، اشارات راديو، اشارات اي حاجه تانية مختلفه، دي ممكن تشتتها برضو الحاجه الخلفيه دي. طبعا هنا بنعمل ورد اهوت على الفلانشه من بره، نبدا ان احنا نركب المسمار بتاعنا. خلاص، وبنثبت. طبعا انا عملت الدراع ولحمت فيه صامولة تفاديا ان انا امسك من الناحية التانية واربط من الناحية التانية، يبقى انا كده ايه، معايا الصامولة بتاعتي ثابتة في الدراع. وهعمل حركة جميلة جدا هتشوفوها دلوقتي في الفيديو، حماية للصواميل بتاعتي، خصوصا الصواميل الصغيرة اللي هي رقم 10 معانا ديت، اللي احنا شغالين بيها، واللي بتربط العدسة واللي بتربط الفلنش في الدراعات. طيب نرجع تاني للموضوع بتاعنا. ازاي بنحدد المسافة ما بين ال ان بي وعمق الطبق او بؤرة الطبق. بجبنا احنا البؤرة خلاص عملناها، عشان دي فايدتها ايه البؤرة؟ فايدتها ان احنا بنطلع السنتر بتاع الطبق. طب لما اطلع السنتر هيحصل ايه؟ اقدر اقيس اهو زي ما انا بقيس كده. السنتر ما اقدرش اقيس من فوق شوية، لا لا لا، ده هيطلع مش مظبوط، لا من الجنب هيطلع مش مظبوط. طيب البقره كده ضمنت لي ان اللي انا قايسه دوت بالملي او بالسنتي، النص سنتي، مظبوطه جدا في منتصف الطبق. طيب خلاص احنا كده خدنا البقره بتاعتنا وظبطناها، طلعت لنا المسافه ما بين هنا 75 سنتي. المسافه دي 75 سنتي بالظبط، 75 سنتي بالظبط اهي. دي طلعت معانا 75 سنتي و6 من 10، يعني نص فوق نص تحت. انت ممكن تتحكم بيها بالزور بتاع الايه العدسة اهو. وفي نفس الوقت البقرة برضه دي بتفيدني ان انا اقدر اقيس بقى المسافة دي اهي، اللي انا بقيسها دي تقدر ان انا طالما محددها ما اقيس في اي حتة تانية تديني نص زيادة تديني سنتي زيادة، لا انا كده ضامن ان المسافة دي مظبوطة. ايه تاني؟ العدسة تبقى ساقطة عليها، ما تبقاش مرحلة فوق او مرحلة في الجنب هنا او هنا، تجيب لي اعلى اشاره، استفاد باعلى اشاره في الطبق. طيب العمق دوت اهو، العمق عملنا زي خط اهوت زي ما قلت عشان نجيب القطر. طب العمق هتجيبه ازاي؟ من البقره لغايه الخط ده هيطلع لي العمق بتاع الطبق. طيب جبت العمق وجبت القطر وجبت العمق والقطر، طيب يتبقى لي ايه؟ يتبقى لي ان انا اعرف المسافه دي. انا عرفت ازاي 75 ولا 85 ولا 90 ولا 20 المسافه ما بين ال ان بي وعمق الطبق؟ عرفتها ازاي؟ عرفتها من القطر بتاع الطبق بضربه في نفسه مرتين. يعني انا بالنسبه لي انا بتاع الطبق دوت 180، 165 سنتي صافي في 165 سنتيمتر صافي، هيطلع لي ناتج. على الناتج اللي هيطلع ده هنقسمه على عمق الطبق اللي هو كام؟ 22 سنتي ونص. 22 سنتي ونص في ايه يا عم الحاج؟ في 16. يبقى 22 سنتي ونص عمق الطبق في 16 هيطلع لي ناتج. اقسم الناتج الكبير اللي طلع الاول اللي هو ناتج القطر بتاع الطبق في قطر الطبق، مش في 2، لا اضرب القطر في القطر هيطلع لي ناتج. اقسمه على الناتج اللي هيطلع من 22 سنتي اللي هو عمق الطبق في 16، هيطلع لي المسافة بتاع مكان العدسة. المسافة بتاع مكان العدسة اللي هي ال ان بي، المسافة اللي احنا بنظبط فيها ال ان بي. دي هنا بقى الحركة اهي، دي الحركة اهي. نجيب هنا حاجة اسمها خرطوم كده بيستخدموه الصناعية في عمل ميزان المية، خرطوم سيليكون نص ملي، وابدأ ان انا داري بيه المسامير بتاعتي حفاظا عليها من التأكسد او الصدى، وان انا اقدر اعمل له صيانه بالصوره سهله، وافك الفلانشه، اغير العدسه، اظبط العدسه سنه شمال سنه يمين بعد كده براحتي. هتشوف هركبه ازاي اهوت معاكم اهو. طبعا لو وصلتوا للنقطه دي في الفيديو متنسوش تدعموا القناه بتاعتنا بلايك، وتعملوا طبعا لايك للفيديو، وتعملوا اشتراك بالقناه فضلا يعني وليس امرا يعني، عشان نقدر نستمر ونقدر نقدم لكم كل جديد. طبعا لو عجبكم برضه الفيديو احنا هنقدم باذن الله نعمل صيانه شامله للطبق دوت، يعني ممكن بقى على دخلة الصيف باذن الله نعمل صيانه شامله للطبق، ونبدا ان احنا نعزله ونديله برايمر وندهنه باذن الله اللون بتاعه الاصلي طبعا بتاعه السيلفر بتاعه دوت،
هنعمل شغل كويس جدا. دي البقره اهي اللي انا بقول لكم، تقاطع الخطوط اللي نازله من الاضلع بتاع المثلث. طبعا بالنظر هنا معوجه شويه طبعا لاني ما ربطتش الناحيه التانية، لسه هربطها. كده اتربطت خلاص. وادي الخراطيم اللي هي ديت بتخش في المسامير دي حفاظا عليها من الايه، الصدى زي ما قلنا. واقدر ان انا اخلعها لو هي مسكت حتى جامد، اقطعها بمقص او ببنسه او باي حاجه او بقصافه، وابدا ان انا افك المسامير بتاعتي بسهوله. كان ممكن ان انا اقصر المسامير شويه، بس انا سايبها طويله شويه علشان لو يركب فيها مسطره، يركب فيها حاجه، يبقى انا معايا طول في المسامير بتاعه الايه، الفلانشه دي. كده انا عملت دراعات جديده، وعملت شغل مطابق للشغل الاوريجينال او الاصلي بتاع الطبق، وبجوده عاليه جدا. وده الفيد راكب اهوت وزي الفل. وعايز اقول لكم ان هو جايب اعلى اشارات على جميع الاقمار، لان العدسه في منتصف الطبق بالظبط. لو طبعا الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك بالقناه. وهقدر لو في حاجه يعني طالبينها ان انا بخصوص الطبق المتحرك دوت، لو في اي اسئله، في اي استفسارات، يا ريت تسيبوا ردكم في الكومنتات وانا هرد